مرحبا متابعينا الكرام، أترككم مع أبرز العناوين. لابورتا يريد هذا اللاعب في برشلونة، ولكن ريال مدريد يقدم طلبا خاصا في قضية نيغرير. موقف برشلونة من اهتمام أستون فيلا بضم فيران توريس. قبل البدء في التفاصيل، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. كورازون. أكدت صحيفة موندو ديبورتيفو الإسبانية أن الأنباء التي تحدثت عن وجود اهتمام من نادي أستون فيلا الإنجليزي بالتعاقد مع مهاجم برشلونة فيران توريس غير صحيحة على الإطلاق. ووفقا للتقارير الإسبانية، فإن النادي الإنجليزي قد يجهز عرضا يصل إلى 50 مليون يورو. وبحسب الصحيفة، لم يتلقى برشلونة أي عرض رسمي أو اتصال مباشر من أستون فيلا بشأن اللاعب، كما أن النادي الإنجليزي لم يضع فيران ضمن أولوياته هذا الصيف. من جهته، أكد فيران توريس عزمه على البقاء في صفوف نادي برشلونة وتحقيق النجاح بقميصه، رغم الأنباء القادمة من إنجلترا التي تشير إلى اهتمام أستون فيلا بضم المهاجم الإسباني. برشلونة بدوره واضح في موقفه من رحيل توريس، وذلك في ظل حاجته للاعب نظراً لعدم تعاقده مع مهاجم جديد هذا الصيف لصعوبة موقفه المالي، مما يجعل بقاء الإسباني ضرورياً لتقدم سن روبرت ليفاندوفسكي وحاجة هانز فليك لبديل مناسب. لن يكتفي ريال مدريد بدور المشاهد في قضية نيغريرا الشهيرة، بل يسعى لدفع التحقيقات إلى أقصى مدى، ولن يقف مكتوف الأيدي بينما يتقدم مسار القضية نحو الباغية التي يريدها غريمه التقليدي برشلونة. ووفقا لصحيفة ماركا الإسبانية، فقد قدم ريال مدريد طلبا رسميا للمحكمة المختصة لتمديد فترة التحقيق لمدة 6 أشهر إضافية حتى مارس 2026، ويأتي هذا الطلب من القسم القانوني في النادي الملكي في محاولة لاستكمال كشف جميع الملابسات المتعلقة بالمدفوعات التي أجراها برشلونة لشركة مملوكة للمسؤول السابق في لجنة الحكام الإسبانية إنريكيز نيغريرا. القضية التي دخلت عامها الثاني وسبق أن شهدت تغييرات في رئاسة المحكمة انضم إليها ريال مدريد في مرحلة لاحقة، بعد أن رأى أن ما جرى قد يكون له تأثير مباشر على الجانب الرياضي. وكان فلورنتينو بيريز رئيس النادي قد شدد في اجتماعات سابقة على أن ريال مدريد سيذهب حتى النهاية في هذه القضية، ويعد طلب التمديد دليلاً إضافياً على جديته في هذا الاتجاه. كشفت تقارير صحفية عن رغبة نادي برشلونة الإسباني في التعاقد مع صفقة قوية من العيار الثقيل خلال فترة الانتقالات الصيفية المقبلة. وقال الصحفي جابرييل سانز إن نادي برشلونة يبدي اهتماماً متجدداً بضم مارك دومينيك، مهاجم ريال مايوركا الشاب البالغ من العمر 18 عاماً، في إطار سعيه لتعزيز صفوف الفريق بالمواهب الواعدة. وبحسب التقرير، فقد حاول النادي الكتالوني إدراج دومينيك ضمن مفاوضات صفقة انتقال لاعبه بابلو توري، حيث طرح اسم المهاجم الشاب كجزء من العملية التبادلية. وليست هذه المحاولة الأولى من برشلونة للتعاقد مع دومينيك، إذ سبق له أن أبدى رغبة في ضمه خلال العام الماضي، غير أن الصفقة تعثرت حينها بسبب خلافات مالية حالت دون إتمام الاتفاق. ويرى مسؤولو برشلونة في دومينيك مشروع نجم واعد للمستقبل في ظل الأداء اللافت الذي يقدمه مع مايوركا، مما يجعله محل متابعة دقيقة من الإدارة الفنية للنادي. يرغب رئيس نادي برشلونة خوان لابورتا في التعاقد مع النجم البرتغالي رافائيل لاياو لاعب سي ميلان، ويبرز اسم لاياو في قائمة المرشحين لتدعيم مركز الجناح الهجومي الأيسر بعد الفشل في التعاقد مع نيكولاس ويليامز لاعب أتلتيك بلباو. وذكرت تقارير كتالونية في وقت سابق أن لياو هو الخيار المفضل للرئيس لابورتا في هذا الملف، فيما يفضل ديكو المدير الرياضي خيار التعاقد مع لويس دياز لاعب ليفربول. وأبدى مدرب ميلان ماسيميليانو أليغري تمسكه ببقاء لياو مع الفريق خلال الموسم الجديد، ولكن إدارة النادي لا تستبعد فكرة بيع النجم الشاب في حالة وصول عرض مالي مناسب. وأشار تقرير نشرته صحيفة موندو ديبورتيفو الكتالونية إلى أن ميلان لن يكون متقبلا فكرة بيع لياو في حالة عدم وصول عروض
تقترب من 85 مليون يورو. وبالتأكيد فإن الظروف الاقتصادية الحالية لنادي برشلونة ستعرقل جهود النادي في هذا الملف ما لم يجد جديد، وستجيب الأيام المقبلة عن السؤال بشأن مصير مستقبل لياو في ظل المعطيات الراهنة، خاصة أنه يجذب اهتمام نادي بايرن ميونخ أيضاً. بدأ نادي سيلتا فيغو مفاوضات لضم إناكي بينيا حارس نادي برشلونة، الذي يبدو أن عقده مع النادي قد انتهى. يسعى فريق سيلتا فيغو، والذي ضمن المشاركة في الدوري الأوروبي الموسم المقبل، إلى تعزيز صفوفه بلاعبين ذوي خبرة ومهارة في حراسة المرمى، وقد وضع ابن أليكانتي ضمن أولوياته. يزداد وضع حارس المرمى في برشلونة خطورة مع وصول خوان غارسيا وتمديد عقد تشيزني. أوضح النادي الكتالوني أنه لا يعتمد على إناكي في الموسم الجديد بقيادة هانسي فليك. في ظل هذا الوضع، يعمل اللاعب نفسه ووكالته بالفعل على إيجاد مخرج يسمح له باستعادة مكانته ومواصلة المنافسة على أعلى مستوى، وفقاً لموقع فوتبول فانتسي. بالنسبة لسيلتا، يعد التعاقد المحتمل مع إناكي بينيا خطوة مهمة في عملية تجديد عقده، خاصة في موسم يتطلب فيه جدول الدوري الأوروبي تعزيز صفوفه. يجسد حارس المرمى التزاماً بالحاضر والمستقبل، ويرى بالأيدوس أنه المرشح الأمثل لتعزيز أهداف سيلتا. وقد بدأت المفاوضات، ومن المحتمل أن تتكثف في الأيام القادمة. أنهى المدافع الأوروجواياني رونالد أراوخو لاعب برشلونة الجدل الذي يواكب الحديث عن مستقبله، وأشارت تقارير صحفية كتالونية في وقت سابق إلى إمكانية رحيل أراوخو في الصيف، خاصة أن هانز فليك يعتمد على ثنائية كوبارسي وإنيجو مارتينيز في قلب الدفاع. وارتبط اسم أراوخو في السابق بخطوة انتقال محتملة لنادي يوفنتوس، ولكن إدارة برشلونة أقنعته بالبقاء ووقع على عقد جديد مع النادي. ولفتت صحيفة موندو ديبورتيفو الكتالونية إلى أن أراوخو أجاب على سؤال وجه له أثناء خروجه من مدينة خوان جامبر الرياضية التابعة لنادي برشلونة اليوم عن مستقبله مع الفريق. وقال أراوخو رداً على السؤال: البقاء في برشلونة بالنسبة لي، نعم سأبقى. ويبدو لافتاً أن أراوخو وضع الكرة في ملعب برشلونة، وسيكون على الإدارة اتخاذ قرارها النهائي بشأن استمراره مع الفريق من عدمه. ويبلغ أراوخو من العمر 26 سنة، ويجيد اللعب في مركز قلب الدفاع، وينتهي عقده مع برشلونة في يونيو 2031.